شعرك كله طاح، كله كيتشتت، كتمشطيه كيهبط. جبت لك اختي الحل وتبعيني تبعيني. جبت لك اختي فيرموكال، خطيرة يا البنات، واعرة واعرة واعرة. هذه يا البنات انا كنجيبها لهنايا البنات السعوديات، صحاباتي كاملين ديال الخدمة كيوصيوني عليها وكنجيبها لهم. واعرة يا البنات، خطيرة. هذه اختي كطول الشعر وكتنعمو وكتوقفو من التساقط. هذه اختي غير جربيها وردي عليا البنات، راه ما غالياش هذه، راها رخيصة ولكن راه مفعولها خطير. انا نعطيكم الطريقة كيفاش كنستعملها البنات وكيفاش كيستعملوها كاع البنات اللي كنعرف. هانتوما باقا جديدة يلاه وصلاتني. غنوريك اختي كما قلت لك واحد الطريقة ساهله، كتاخديها كتجيبي الا لقيتي اللي غيشقق لك شعرك هو هذاك، ما لقيتيش كتاخدي هذه البنات، هذه زوينة راه رخيصة ما غالياش. كنجيبوها كناخذ شوية الماء سخون هكا، نص كاس، اقل من نص كاس، ربع كاس. هانتي درت الربيع، شفتي ربع كاس، على حسب شعرك، على حسب الطول ديال شعرك، حيت كنديروها من الجذور حتى الاطراف، على حسب الطول ديال شعرك. الا كان شعرك قصير راه كتحتاجي غير قيمة معلقه هكاك، كان شعرك طويل راه كتحتاجي اكثر. شوفي نتيا شحال غادي يدير. انت انا على ندير على حساب شعري. نتوما شحال درتها، شفتوا العصره اللي عصرت. صافي اختي كتبقاي تحركيها مزيان، كتمخديها مزيان حتى كيندمج هذاك الماء مع الكريم مع البوماده، حتى تتندمج مزيان. شفتي راه كتعطينا شوية الرغوه، تتولي هكا فيها الرغوه، كتولي الماء تيولي ثقيل، ما تيبقاش كما كان، تيولي داك الماء اللي درتي تيولي ثقيل. صافي كناخذوها البنات، هذه كنديرها 3 ايام، ومن بعد 3 ايام عاد كنغسل. كتبقاي كل نهار كتشقي ليا الشعر، كتشقيه كامل وكتديري له ماساج مزيان، وكتبداي تشدي بالخصله بالخصله، انت كتخوي وانت كتماسي ديك الخصلة هكا مزيان حتى تسخن في يدك وكتطلقيها. عاود كتاخدي الخصلة الثانية حتى تسخن في يدك وكتطلقيها. هذه البنات ما تغسليهاش في نفس النهار حيت خففناها بالماء. كما قلت لك اختي هذه الطريقة ديال فيرموغال واعرة يا البنات، وكتخليها كل نهار، ماشي كديريها مرة واحدة وكتجلسي 3 ايام، لا، كل نهار كتشقي بها الشعر، كل نهار كتجلسي 3 ايام. صافي كتغسلي شعرك، والنهار الثاني اختي ديري ديال الوصفة ديال البصله والروز، حتى هي راها خطيرة، راني حاطاها البنات. غير هي اختي واحد النصيحة، ملي تكوني كتغسلي شعرك باش ما ننساهاش، هذه ضرورية باش ما ننساهاش، ملي تكوني اختي تغسلي شعرك قلبي لي الشعر اللور وغسليه. صافي هذه الوصفة كانت ديالنا البنات اليوم، واللي باقي ما دارش abonner يدير abonner، وما تنساونيش البنات من explore، وما تنساونيش بالقليبات الزوينة بحال قليباتكم كما كنقول لكم ديما. وان شاء الله الحمد لله العائلة بدات كتكبر، كنعتبرها انا عائلة الحمد لله بدات كتكبر، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.